حيتك يلي ريتك. حيتك يلي ريتها، حيتك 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 يلي ريتك. هيك حيتك يلي ريتك. حيتك حيتك يلي ريتك. برا ريتني انا مش قاعد نريت فيك. انخفاض سعر الفلفل من 4000 الى 3940. والله في التلاء لا مش من عوايدي نحكي كوليكاية على الخضرة في التلاء. أنا المرة هذه كوليكاية نحب نفصل نقطة في التلاء. أنا ملي حطيت سقية في المغرب في التلاء، الفلفل محشي ما يتقطعش من الدار، الفلفل مسير، سلطة مشوية كوليكاية. ولا مش معقول الكيلو من 4000 يتيح ل 3940 في التلاء. واحد لا يزيد 80 دينار ويحرق الكوليكاية، يمشي لليبيا في التلاء يبدل العجالي. مهدي زمعة كتب لهم سأكون على نفس المسافة بين جميع الأحزاب، معناها السيد هذا يحب يسكن فوق القنطرة متاع لاك واحد. الرجاء من السادة s'il vous plaît القاصدين المجلس التفصيصي ترك مسافة الأمان حتى يكون عصام جمعة قريب من الأحزاب. du tout du tout pas du tout. يا واضح وين عصام جمعة طياته من Espérance ولا لي رئيس حكومة. يا عصام يا عايق. كيلو الزقوقو بين 16 و 20 درجة دينار. Coucou c'est cerise. كيلو زقوقو بين 16 و 20 دينار، كيما الطقس بين 16 و 20 درجة. عسيدة السقوقو باهية العروقي وعروقو ب16 ولا ب20 مع السقوقو ديما مقلعين. أنا فاحل يديك الرخ ليه. نقز عزقوق يا بشبش، نقز عزقوق يا بشبش، نقز عزقوق وتونس ولدك يا طوغو يا بشبش. توا طوغو هي الزاير ولا الموزمبيق؟ ال statut الرابع قتلني بالضحك. عندي مماتي عمرها 90 سنة، قالت لي وليدي كيفاش يشاركوا في مسابقة رئيس الحكومة، خالت تتنفنف أمورنا قبل ما ربي يهز زمانته. إذا مرحبا بكم في برنامج رشحني للحكومة. حاجة شاهد معايا المؤشر واحد. يا حاجة يلي متعدي على الأحزاب الزيتونة أولى بيه. حاجة ما قربلكش شوية؟ سهلا كفتاج امبارح. يلا نتعدى للمؤشر رقم 2. حاجة ما تعرفش الأحزاب؟ حاجة ما قربلكش شوية المؤشر الثاني. حاجة مش وقت نوم تو. الحاجة توفت. حيتك يلي ريتك. حيتك يلي ريتها، حيتك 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 يلي ريتك. هيك حيتك يلي ريتك. حيتك حيتك يلي ريتك. برا ريتني انا مش قاعد نريت فيك.